بسم الله الرحمن الرحيم واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا मज़मून तौबा का ज़ाब्ता बीवी के साथ हुस्न सलूक। मतलब अगर नादानी से किसी से कोई बुरा काम हो जाए और वह फौरन तौबा करे तो अल्लाह इसकी तौबा कबूल कर लेता है, लेकिन जो बुरे काम करता चला जाए यहाँ तक कि मौत आ जाए तो ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अज़ाब होगा। लोगों, अपनी बीवियों के साथ भले तरीक़े से ज़िंदगी बसर करो। अगर तुम्हें इनकी कोई बात पसंद न हो सकता है कि इनमें और दूसरी बहुत सी खूबियाँ हों। हत्तल इम्कान सब्र व तहम्मुल से काम लेना चाहिए।